الحلقة استوت وبقت جاهزة مع المجتهدة ماريا ساكيان. أنا كثير بحب ال beef stroganoff. إن شاء الله إن شاء الله إن شاء الله يعجبك. إن شاء الله. لا أكيد حتعجبني. العيلة عندي بالبيت حصريا على وياك. دايما أنا بعد الطبخ بعقم بفاين. عن جد طيبة.